حتى الطريق بعد ماناش ملاح مع الناس، وسيلة النقل كما هكا دوكا مصرجي واحد يصوني لي يقول لك خلي واحد قاشك راح، واحد يقول لك خويا جبد على طريق، ماناش ملاح في الطريق، احنا ماناش باغيين تبهديله، احنا ماذا بينا من لامها قال لهم من فمها لدارها، هذه هي برك. دوك احنا ناجيين باش نجيو نهضروا معاكم ماناش ملاح في الطريق، واحد يصونينا واحد يتشلف فينا، واحد يقول لك جبد لي، هم يخزروا فينا، ماناش من جماعة الخرده هذه، ماناش من جماعة المجتمع هذا. جماعة الخرده يقول لك هادو يقول لك واعرين ويشوفوا فيهم سلبيين، ما يشوفوا فيه ها هو راهو جامعي دروه. كي يشوفك بالبهادي مسرجي بالسلعه هذه ما مليح. واه هو الشغل كما راك رافد خرده انت ثاني هنا خرده، هو هكا يشوف. واه عندنا المواطن يحقر المواطن. واه والله ما هما في بالهم هما ما يديروش باللي رانا نطويو في البلاد وننظفوا فيهم ونديروا لهم حلول. بالعكس تنقي، انا نقي واحد من الناس مش حاجة عيب ولا حاجة، الراجل يبقى راجل، هذه هي. حنا ننقوا في البلاد نصفوا لهم في ماذا بهم يسهلون الامور كما رانا مسهلين لهم. بال registre كل بال registre هذه على بالك، ايه بال registre وكل هذه بال cachet او بال cachet يا شيخ، هذه راهي بال registre. دوك جينا عاقبين احنا دوك انا جايين حبسني gendarmerie تاع سيدي غزال على جال ال registre، قلت له ها هو عندنا registre، ها هو ال registre. رانا اسمع.